الو، شكون معايا؟ الو، oui، الو، اتكلم. مواطن صالح يا ولادي، مواطن صالح. الو. الو، عسلامة اخويا. عسلامة، مرحبا. المركز. تفضل، مرحبا، شكون كنت؟ والله يا ولد عمي، أنا باش نسالك سؤال، معناها لا بطاقة تعريف لا شيء، أنا ال B3 نتاعي نظيف الحمد لله لك يا رب، لا تعمل لا تخاف. والله كل مرة نشوف معناها العباد كلها عندها حماية، نوفل الجعابي اللي يخدم في لاباس، هذاك اللي عنده عندي ما نقول لك، عنده فيها في حنا بعد. شو حماية؟ شو حماية؟ نوفل الجعابي. لا لا، مش حماية مدنية. ها؟ تعرقت حماية مدنية؟ لا لا، ما تحرق، اللطف، قلت لك لا نحب على حمايه، معناها حمايه شخصيات. حماية شنو؟ حماية شنو؟ حماية البيئه؟ عسكر؟ شنو تحب؟ لا لا، حمايتي نا، خاطر الحق نحس في العباد الكل تقحر لي، الدجاج يقحر لي، مرتي تقحر لي، صادق ولدك ما نعطوش المصروف يقحر لي، هي نوفل الجعابي خير مني ولا السياسية خير مني؟ ابعثوا لي حماية اخويا. ايه، حماية شكون انت باش نبعثوا لك حماية؟ لا، مواطن صالح للشراب، قال الاخر، لا معناها مواطن صالح ونخدم في بلادي، اعملوا لي حماية اخويا، نحس في روحي مهدد. شكون اللي يقحر لك؟ مرتك تقحر لك؟ مرتي نحسها تقحر لي، خاصة خليت لها المصروف انت. خليت لها المصروف، ما خليتلهاش مصروف. شكون اخر يقحر لك؟ الدجاج، وعندك الدجاج، نا راني مش نسباب حتى طرف، راهو عندك الدجاج. عندك الكرني معز، الكرني يتعبى، قال لك الكرني يتعبى. اي، معناها اعطوني حماية اخويا، اعطوني زوز يمشوا ورايا ونوكلهم ونشربهم منها، ما ثم حتى مشكل. الناس كل عندي حماية، كان ما عادش ندور على راحتي، راني في بالك مهددنا مهدد. منصف بي، تعرفوا منصف بي؟ سوق منصف بي. الله يرحمه، شبيه؟ هي منصف بي عملوا لي حماية. انا تمشي نهار الأحد، تمشي لسوق الكلاب، خذ زوز كلاب وحطهم جنبك، واحد على اليمين وواحد على اليسار، فهمني؟ خلي الكلاب مصروفهم برشا يا ولد عمي، انا حاشي بعباد، عباد يفهموني نفهمهم. فهمتك، فاهمك فاهمك يا سيدي، لا تعطينا اسمك كنت ولا على الثالث تو نكلموك. لا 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 لا، نسكن لوطي على الثالث، كان جيت على الثالث راني لاباس عليك. تو نبعثوا لك كل مرة الحماية المدنية. عندي واحد غلب عليا، نجم نضربه الليلة ونتهنى، غدوه تجيني الحماية. اي تنجم، اي. على ضمانتك؟ نجم، اي. اي، اسمعني، ونمشي نجم الليلة نمشي للدجاج، نكسروا له الحانوت الكل ونسيب له الدجاج الكل، كان قال لي شبيك نقول له عندي حماية، تتحملوا مسؤوليتكم راهو. موجود الحماية، تكسر الحانوت، تكسر له الحانوت، موجود الحماية نتاعك. يا تبدا حماية معناتها ولا مسؤول، تبدا حماية برشا برشا عباد. في المرنقيه لا لا، ماذا بيا مرنقيه. اي. لا، ماذا بيا حماية في داري. تكسر الحانوت الدجاج، فين باش تمشي؟ ما باش تمشي المرنقيه، يعملوا لك حماية غادي. حماية يفرحوا بيك. فهمتني؟ يا ولد عمي كيفاش مع تهدد فيا تو انت؟ واش نهدد فيك؟ هي قلت المرنقيه عندي زوز حماية. يا انت الحانوت فين باش تمشي؟ نروح للدار نقطع. لا لا، صحيح صحيح، تروح للدار. ما عندي حماية عاد، غدوه جايتني هكا وعدتني انت تو. لا صحيح، لا صحيح، لا انا نبعثوا لك حماية يا سيدي، غدوه الساعة تكون عندك حماية. اسمعني بالله، وشيهي حاجة اخرى زاد، كي نبدا انا ماشي لبلاصه، شيهي حاجة اخرى زاد، كي نبدا انا ماشي لبلاصه نحبهم يبدوا يبعدوا لي في الناس في الطريق هكا، على الطريق هكا يضربوا فيهم بالكف، وابعد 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 وابعد، راه المواطن متعدي، خيب ربي. باهي باهي، باهي. ما انا اسمع، انا راني ما نصرفش برشا. حتى نحلوا لك الطريق بالكدا. يرحم، انا ما نصرفش برشا، عندي ثلاثة عركات في النهار هكا عادي. متفاهمين؟ خاصة الدجاج، هاني ماشي تو تنعلق منه وماشي باش نكسر له حانوت، نقول له قال لي رئيس المركز، فهمتني؟ امورك. هاي باهي، ما نعمل الليلة تو الساعة تجيك الحماية هاي. باهي. عايش خويا.